Coucou البنات، اهلا وسهلا حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كامل bien، صحتكم، وليداتكم، اهاليكم، ازواجكم، ان شاء الله كامل تكونوا في صحة جيدة يا رب. انا اليوم جيت معاكم راح نصنع حبيبات كاطو، حندير غير sablé mais راح نقسم العجينة على زوج، واحد نديرها choco وواحد نديرها vanille عادي. بالمناسبة هنا عندي 250 غرام تاع زبدة راهي كانت في الفريجيدان، راح نخلطها قبل بال batteur شوية عاد باش نضيف لها كاس تاع سكر glace كما راكم تشوفوا راني مغربلاته. هنا راني خلطت la margarine شوية هذيك الصول هكا باش نخلط على راحتي. عفوا، هنا راح نزيد لها الكاس تاع سكر glace كما راكم تشوفوا راه مغربل. وراح نخلط، انا نخلط باش ما نديرش عليكم الحس بال batteur ونعاود نولي لكم. هنا غادي نزيد 3 حبات بيض كاملين. هنا بيت ما خلطت راح نزيد الكاس تاع المايزينا. ومن مورا المايزينا نزيد تاني كاس تاع زيت كما راكم تشوفوا، كاس ناقص صبع تاع زيت. دوك نخلط المايزينا هي الاولى ومن بعد عاد نزيد الزيت. وهنا كما راكم تشوفوا هاي الاخرى تاعي راح نقسمها، راح نجيب هذا البول كما راكم تشوفوا وراح نقسمها على اثنين. راح نقسمها على اثنين كما راكم تشوفوا، على زوج اجزاء. ها الاول la partie 1 partie 2. المهم البنات هاد la partie هنايا نقرب لكم الكاميرا، راح ندخلها الجلجلان، نضيف لها كمية تاع الجلجلان. ونبدا نلم فيها بالفرينه، نضيفو شوية تاع فرينه. فرينه بالمناسبة راني مغربلتها. ونضيفو الفرفاره. انا راح ندير باكي كاملة ونبدا نلم في العجينة ونشوف. ما تعجنوش العجينة، غير لموها، هذا مكان. تقطعنا كمية لاباس بيها. هاني لميت العجينة، خلوها طرية البنات ما تقصحوهاش. والفرينه حسب الحاجة، كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة اللي ما تشربش. صاي انا هذه غادي نرفدها، غادي نديرها في sachet. هكا باش ما تنشفناش. شوفوا هايلة. نروحوا للعجينه الزوجة. هذه راح نديرها في الكاكاو، راح نضيف لها 3 معارف، عفوا 3 مغارف كاكاو مغربل. راح نضيف لها نص paquet تاع خميره. هذه ما عرفتش ندير paquet complet كيما الاخرى. Voilà هكا راح نبدا نضيف في الفرينة ونلمها كيما العجينة الاخرى. هذه تاني غير نلمو ما نعجنوش. لازم تغربلوا الفرينة ولا الكاكاو، اي حاجة نقولكم تغربلوها، ما ديروهاش غير هكا. راني حابة ندير الكاطو، قلت ندي شوية معايا لدارنا. بالمناسبة البنات، ما قلت لكمش الرقاق هذاك اللي درته وقلت لكم ما خرجليش. ماهوش خسارة السميد، ماهوش خسارة الزيت. دوك نوري لكم كيفاش درت له، ما تنخلعوش بزاف وتقولوا راكي تضيعي وراكي تواسي. لازم تكون عندنا كيما نقولوا حنايا افكار كيفاش نديروا لهم باش ما نصيبوش رواحنا مضيعين الصوالح. كيما تعرفوا الزيت غالي، الواحد ماشي ينجم يشري كل شيء، même التعب تاعه كامل كيما شفتوا. هذيك هي. دوك نوري لكم كيفاش درت له. وهنا كيما راكم تشوفوا هاني لميت la pâte تاني تاع الكاكاو، شوفوا راهي طرية. تاني نديروها في sachet ونخمل البلاصة اللي راني نخدم فيها ونولي لكم. وهنا كيما راكم تشوفوا جبت sachet فرشتها باش ما نضلوش نديرو في الفرينة والعجينه تاعنا تنشف لنا. راكم عارفين العجينة كما تزيدي الفرينة تنشف. نحن نبدا نص ال quantité. بالمناسبة هذه تاع الشوكولا راح نديرها بهذو زوج تاع les moules، درت دائري والورده. هنا نبردوها على سمك متوسط parce que فيها الخماره. وهنا كما راكم تشوفوا هاني بردتها بسمك متوسط. راح نطبع même هكا تسيبي كيفاش ترفدي الحبة تاعك. شوفوا في الفود تاعها تجي ساهله. شوفوا البنات هذا السمك تاعها معنا دايرين الخماره يسمى هذيك هي. هاكا نعمر البلاط تاعي. وهنا حبيباتي انا كنت نطيب في la pâte الاولى تاع الشوكولا، وهنايا راح نخدم بوسو لا تمسو. هذه هي بهذه العجينة. هاي البنات غادي نقطعها نيروليتها وراح نقطعها. نشوفوا في الحربوش انا بديت بتاع الشوكولا هي الاولى parce que هذه تعرفوها اللي قد طيب من تترمد من. قطعوها شوية صغيرة parce que راح تخمر. راكم تشوفوا هنا بانونا. باي باي. ماما voilà شوفوا الحبة تاعنا كي جاتنا. وهنا كما راكم تشوفوا هاني طيبتها حمرتها من الفوق كما راكم تشوفوا. هذه قطعت لي 25 حبه، وهذه قطعت لي normalement 29 حبه، وكان ولدي خسر لي هذيك لي النص تاعها، ما قعدت هنا. هاني كامل لصقتها بال confiture parce que la vidéo جاي شوية طويل، مانيش باغي نطول عليكم بزاف. لصقتها وحدي، ودوك راح نرمد هذه في السكر glace كما راكم تشوفوا. راني موجده لي كيسات، ايوا راح نكملوا مع بعضياتنا. هنا كما راكم تشوفوا نرمدها هكا بسكر glace، رمدوها وهي حامية. هكا رمدت معاكم حبات. هكا تبغوا تبحر لكم، ما تصيبوش باش تقهووا ولا هيا ديروا هكا حبيبات كاطو تسلكوا بيهم يامات، هكا يومين ولا 3 ايام يشد لكم quand même. كيما انا مانيش من محبين الكاطو بزاف، نبغي هادي بوسو، نبغي sablé simple بلا شوكولا، ونبغي حلوة تاع السيجار c'est tout. ما عنديش حاجة في الكاطو. وهنا البنات كنت رمدتهم كامل مع شوفوا مع التالي، نرش عليهم هكا رشه خفيفة باش تجي الحبة شابه. هذيك هي راه الوقت البنات مع الدخول المدرسي اللي عندها وليداتها يقروا، تفرحهم بحبيبات كاطو يتقهواو بهم مع الصباح. هذه هي، شوفوا لي هنايا انا كنت كملتهم كامل. تزيين خفيف بسيط تاع كل يوم. نروحو دروك للطبعة الزاوج. هنا البنات شوفوني ندوب في الشيكولا، درت 250 غرام مع زوج مغارف تاع زيت كما راكم تشوفوا، ونخليها تذوب على حمام مائي. لازم الماء ما يلحقش لل bol تاعكم، لازم تذوب غير على la vapeur. وهنا كنت وجدت سنيوات درت فيهم papier cuisson، هذا العلم راني مطيبه فيه mais عادي غادي غير نكلاصي برك. وهنا جحت البنات كنت درت كارانتيكا الحشا، هاني درت كاسكروط باش هكا نسكت الجوع تاعي وخلاص. وهنا كما راكم تشوفوا ذابت الشيكولا، نجيبو الحبة تاعنا نديرو كارفو ونبداو نكلاصو فيها، نغطوها كامل. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة تاع الكاطو وتسيوها وتعطوني رايكم. حبيباتي ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire، واللي ماشي مشتركة تشترك، فعلي زر الجرس وتابوني عندي باش اي حاجة جديد نطلقه يوصلك باذن الله وباذن الرحمن. المهم حبوباتي قولوا لي واش راكم دايرين فيها، ماكمش كامل تتعاملوا تتفاعلوا مع les vidéos. نتمنى منكم كامل اي وحده تدخل تتفرج les vidéos حبيبتي ما كي خاسرة والو الا ضغطتي على ذاك ال j'aime، غادي ديري لي غير j'aime برك حنونتي، ما فيها والو هذه. المهم هذه هي حبوباتي. هذه تاني تاع الوردة. كما هنا الشيكولا كنت زدت ذوبت 50 غرام لا 100 غرام. المهم الشيكولا على حسب الاخر، على حسب الكاطو ما راكم دايرين حنوناتي. والتزيين ثاني تزيين بسيط، درت غير la feuille d'or، هذا مكان ما حبيتش نشارجيه parce que ماهوش تاع كيما نقولوا هكا رايحة لكاش بلاصة مناسبة ولا حاجة، غير هكا تاع قهوة. انا ما راحش ندخلها الفريجيدان، نشعل climatiseur دوك تنشف الشيكولا parce que البرودة عندي. ها شوفوا سمحولي اذا طولت عليكم حنوناتي، كنت تعرفوا التصوير والله ما هو ساهل. هذا هو التزيين تاعي، تزيين بسيط ماهوش مكلف. هذه هي حنوناتي. وهنا البنات شوفوا ال quantité اللي قطعتها لي ما شاء الله. هادو البنات تاع الشيكولا قطعت لي 30 حبه ماشي 29، كنت غالطه. وهذه قطعت لي 25 حبه مع هذه الكره الصغيرة 26 حبه كما راكم تشوفوا. وهذا هو اللي قلت لكم عليه، هذاك الرقاق. شوفوا درته رفيس تاع شلفاوه البنات، شوفوا طحنته. وهذا كما راكم تشوفوا فيه هكا دسوه، تطحنوه وتدسوه، وكي تبغوا تاكلوه تفوروا على حسب ما كم باغيين تاكلوه، تفوروه ديروا مغرف دهان فيه، ومن بعد كي تحطوه في الطبسي هكا تشبحوه بسكر glace مكسرات وتزيدوا له الحسل، يجي شنقول لكم ما شاء الله. هذا هو قطعت لي هذه ال quantité كما راكم تشوفوا، وباطه واحدة اخرى راني دستها تاني. شوفوا الكاطو تاني نقسم معاكم باش تشوفوا هكا. شوفوا لي البنات، شوف راهي تفتت غير وحده، شوف جي ما شاء الله البنات، والله خيوه وما تندموش عليه. même هذا شوفوا بوسو ولا تمسو يتفتت غير وحده. المهم حبوباتي نتهلاو في رواحكم، و حتى الفيديو جديد ان شاء الله. وان شاء الله نتمنى تتفاعلوا مع la vidéo، وسمحوا لي اذا جاكم الفيديو طويل. ما تنسوليش ال j'aime وال commentaire، واللي ماش مشتركة تشترك لعندي. هذه حبوباتي ولكم بالمثل.